بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا
حتى وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. حتى وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة من الجنة حيث نشاء فنعم أجر حيث نشاء
بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم
بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن